الغلطة اللي يديروها جميع الامهات في الدار، على بالي واش راني نقول، كي يحضروا ال brioche علاش يجيهم يابس؟ 3 سوايع 4 سوايع يبس لهم، يولي ناشف، غدوه من داك يرميوه. هاد العفسة كاع راكم ديروا فيها خطا. تبعوا معايا هاد الوصفة ديالي، على بالي واش راني نقول، ورجعوا لي الخبر هكذايا. تبعوا معايا في la cuve تاع ال pétrin. الحاجة الاولى اللي نبدا بها، ندير كاس حليب بارد، ربع كاس سكر، زوج صفار بيض، حبه بيض، مغرفه كبيرة تاع مزهر، مع شوية خميره العجين. نكتب لكم المقادير بالتدقيق في صندوق الوصف. شوية تاع la vanille. درت 750 غرام تاع فرينه، تبعوني مليح، هاد الفرينة الحمراء تاع ماما T55، شفاو لها. 10 غرامات خميره كيميائية مع ربع مغرفه ملح. خليتهم داروا لي 5 دقائق. بعد درت لهم 150 غرام زبده، ماشي مارغرين، زبده، وخلوها تدور بال crochet هذا عفوا لمدة 15 دقيقه. تبعوني مليح، la pâte لازم تجي كولونت، ما تلاصقش في la cuve تاع ال pétrin تاعكم، وتجي transparente كيما كنتو تشوفوا هنا. كي نجي تجي transparente هكذا باش يتشكل لها الجلوتين تاعها. خليتها تخمر لي حتى تضاعف الحجم ديالها. Une fois تضاعف لي الحجم ديالها، واش ندير؟ نديغازيها، نوزن لهم des boules تاع 80 غرام. دوك تشوفوا الطريقة كيفاش راح نشكل الحبة بها. ديروا هكذا باش تنجح لكم. خلوها تخمر. كي تخمر، احكموا صفار البيض مع شوية الحليب، دهنوهم من الفوق، طيبوهم على 150 درجه لمدة 25 دقيقه. تبعوني مليحه، يخرجوا من ال four، غطوهم طرشونه واستمتعوا لي بالبنه. جربوهم وقولوا لي allez.